أهلا بيكم. في فيديو النهاردة هقدم شرح إزاي نعمل شنطة باك بأسهل طريقة. هستخدم خيط السلسلة 3 ملي مع إبرة 5 ملي، وأعمل عقدة بداية و28 سلسلة علشان يدوني عرض 22 سنتي للشنطة. نقدر نختار عدد سلاسل البداية اللي عايزينه. من السلسلة التانية بشتغل على حلقة ظهر السلسلة غرز حشو. بيكون عددهم 27 غرزة مع آخر سلسلة. أعمل سلسلة لبداية السطر الجديد واشتغل حشو في الحلقتين من أول غرزة. وارتفع تقريبا 30 سطر، واللي هيدونا ارتفاع للشنطة في الآخر 32 سنتي. نقدر نغير عدد السطور حسب الارتفاع المطلوب. بعد كده بنعمل تناقص من الجنبين، فبشتغل غرزة واحدة فوق أول غرزتين، وغرزة واحدة فوق آخر غرزتين. وبعد السطر اللي بعمل فيه تناقص أشتغل سطر ثبات، يعني من غير تناقص. وبعدين سطر أعمل فيه تناقص مرتين، مرة أول السطر ومرة في الآخر. أنا نقصت لحد ما وصل عدد الغرز ل7. نقدر نتحكم برضو في شكل التناقص وعدده زي ما نحب. أعمل سلسلة واشتغل غرز حشو على السطور. هعمل غرزة حشو واحدة قدام كل سطر. المكان اللي بدخل فيه بالإبرة بيكون واضح، هو غرزة الحشو اللي بينتهي بيها السطر والسلسلة اللي بيبدأ بيها السطر. لحد آخر سطر سلسلة في الركن وغرز سحب على سلاسل البداية. سلسلة للركن التاني وغرز حشو على السطور.
بعد آخر سطر أشتغل سحب على الغرز اللي فوق في الحلقتين. بعد كده أقطع الخيط. أعد من الركن تقريبا 26 غرزة وأحط ماركر، وماركر قدامه بالظبط على الجنب التاني. ومن الماركر للماركر هنشتغل غرز حشو، بس مش في الحلقة الأمامية ولا الخلفية، في الحلقة اللي بتكون في ظهر الغرزة. الحلقة دي أرتفع بسلسلة وارجع على الغرز دي بسطر تاني. أنا ارتفعت 4 سطور. السطور دي بتحدد وسع الشنطة، يعني أكيد برضو نقدر نتحكم في الأعداد براحتنا. بنفس الأعداد دي والخطوات أشتغل قطعة تانية. دلوقتي هعمل الجيب، عقدة بداية و25 سلسلة. من السلسلة التانية أعمل غرزة سحب، بعدها أعمل غرزة نص عمود، وبعدين سحب، وبعدين نص عمود،
وأكرر. وآخر غرزة في السطر هتكون نص عمود. أعمل سلسلة واشتغل في أول غرزة سحب، واللي بعدها نص عمود. الغرز اللي واخدة الاتجاه ده بعمل فيها سحب، والغرز اللي واخدة الاتجاه ده بعمل فيها نص عمود. ودايما السطر بينتهي بنص عمود. وبيبدأ بسحب. أنا اشتغلت 9 سطور. دلوقتي هنشتغل غرز حشو على ال3 جوانب دول، غرزة حشو واحدة قدام كل سطر. وعلى سلاسل البداية هشتغل في الحلقة الأمامية بس. الجيب من فوق هسيبه بشكل الغرزة الجميل ده. هرجع بسطر تاني علشان أزود وسع الجيب، ركبت القفل المغناطيس قبل تثبيت الجيب لأن ده هيسهل عليا خياطة الجيب. وابدأ أخيطه بالشكل ده.
أنا استخدمت دبابيس القاعدة هنا للزينة، نقدر طبعا نستبدلها بأي إكسسوار. طريقتي في تثبيت المغناطيس هسيبها في صندوق الوصف. بعد الغرز دي من الجنب للجنب، كانوا معايا 80. بشتغل قاعدة الشنطة من 84 سطر. ليه 84؟ لأني عند الخياطة هفوت في الأركان من سطور القاعدة سطرين عند كل ركن، وببدأها ب11 سلسلة، يعني 10 غرز حشو. ال10 دول هم 4 زائد 4 زائد 2 علشان أسيب مكان للسوستة. وثبت في جزء القاعدة حلقتين و4 دبابيس للقاعدة. وبخيط السوستة بخيط بلاستيك. أمشي بالخياطة على خط واحد من السوستة وتحت حلقتين غرز الحشو. أظبط السوستة بإيدي بحيث إنها تكون مش مرخية ولا مشدودة. جزء القاعدة أثبته في الشنطة خياطة، غرزة قدام سطر، ما عدا الركن هنفوت فيه سطرين زي ما اتفقنا. عملت اليد دي بطول 130 سنتي متثبت فيها جنشين، وفي ظهر الشنطة خيطت 3 حلقات. اليد بتمر من الحلقة اللي فوق وبتشبك في الحلقتين اللي تحت، وبكده ممكن نحرك اليد ونشبكها في الحلقات الجانبية علشان نشيل الشنطة على الكتف.